التاريخ 18 آذار 1915. المكان مضيق الدردنيل. الحدث آخر معركة فاصلة لدولة خلافة ضد جيوش أوروبا. اللي لولاها ما كانش هيبقى فيه شيوعية ولا حرب باردة، وكان انتهى الوجود الإسلامي في الأناضول والبلقان. معركة جناق قلعة. قبل ما نبدأ نحكي عن معركة جناق قلعة، خلينا نرجع بالزمن كام سنة ورا. أوروبا كلها محدش طايق فيها نفسه، وكله بيتخانق مع دبان وشه، لحد ما وصلنا سنة 1914 وتقوم أكبر عركة في التاريخ، الحرب العالمية الأولى. كله بيضرب في بعضه حرفيا. دول الحلفاء بقيادة المملكة المتحدة وفرنسا والإمبراطورية الروسية والمملكة الإيطالية، دول من ناحية ضد دول المحور، وهم الإمبراطورية الألمانية والإمبراطورية النمساوية وبلغاريا، وانضمت ليهم الدولة العثمانية. في الحرب دي ألمانيا كانت عاملة الغلط مع الإمبراطورية الروسية، لدرجة الناس استنزفت موارد روسيا وخسرتها احتياطها من الذخائر، وكانت روسيا محتاجة أي امدادات من بريطانيا وفرنسا بأي شكل ممكن. مع وصول أساطيل 4 جيوش أوروبية، بريطانيا وفرنسا ونيوزيلندا وكمان استراليا، لمنطقة المضايق في البحر المتوسط، كانت دي فرصة روسيا الوحيدة. بدأت فعلا الجيوش الأوروبية إنها تجهز لغزو إسطنبول والاستيلاء على منطقة المضايق، وبكده تبقى استعادة إرث الدولة البيزنطية اللي خسروه على إيد السلطان محمد الفاتح. وكان الغرض العسكري إنهم يفتحوا طريق الإمدادات والدعم لحليفتهم روسيا عن طريق المضايق ومنها للبحر المتوسط. كان التفاؤل الغربي بالفوز بالمعركة ملهوش مثيل، وكانوا بيقولوا مفيش حاجة ممكن تقف قدام جيوشنا وأساطيلنا، فكانوا معتبرين إنها حاجة محسومة. لدرجة إن قبل المعركة بكذا شهر قامت الشركات السياحية تبيع تذاكر رحلات لمدينة اسطنبول. ومش بس كده، ده الجنود بعتوا رسائل لأهاليهم عشان يقولوا لهم إن يوم 20 آذار هو ميعاد الاحتفال بالنصر وسط اسطنبول. وعلى الجانب الآخر كان عارف السلطان عبد الحميد الثاني إن المعركة دي حياة أو موت بالنسبة للمسلمين، فلو خسروا الحرب هيخسروا عاصمة الخلافة والمدينة اللي شهدت على نبوءة الرسول لا تفتحن القسطنطينية. فبدأت التجهيزات العثمانية على أرض المعركة، وانضم الجنود المسلمين من كل مكان في أرض الخلافة، زي ولاية حلب في سوريا اللي اشتركت في المعركة بالكتيبة 24 و26، وزيها فلسطين والعراق والأردن وغيرهم لحماية عاصمة الخلافة. وتمت التحصينات على طول الخط الساحلي للمضيق. في الساعة 6 صباحا بدأت المعركة، وتقدم الأساطيل الأربعة واخترقوا مضيق الدردنيل. وكان بيقود الهجوم البحري أضخم 3 بوارج: Inflexible، Irresistible، Ocean، وهي أضخمها. ووجهت الأساطيل الأربعة مدافعها اتجاه التحصينات والدفاعات العثمانية، وفتحت عليها نار جهنم. واستمر القصف البحري على الدفاعات، واللي كان ليه أثر كبير لدرجة إن كتيبة المدفعية الموجودة على مقدمة المضيق واللي مهمتها قصف الأساطيل الأوروبية اتدمرت بالكامل، واختلطت أشلاء وجثث الجنود العثمانيين بالتراب والهدم. وما بين كل الأنقاض والمدافع المدمرة قام جندي عثماني اسمه سعيد شابوك، بص حواليه وما كانش عارف يشوف أي حاجة من كتر الدخان والرماد. قام الجندي سعيد يستطلع الموقف في المضيق، لأن القوات الأوروبية بدأت تتقدم وهتغزو باقي المضيق، ولقى المدمرة أوشان بتتقدم الهجوم. نادى سعيد زميله لتسخير المدفع بالقذيفة، فقال له إنه مستحيل، لأن الرافعة اللي بتحمل القذائف اتدمرت بالكامل. وللعلم إن قذيفة واحدة للمدفع العثماني كانت بتوزن حوالي ربع طن، وكانت بتحتاج سلم ورفعة عشان تتحط في المدفع. سعيد وقتها قرر إنه هيرفع القذيفة لوحده، وبدأت المحاولة المستميتة، وكل عضلة في جسمه هتنفجر من تقل القذيفة. وبعد كام خطوة تحركها، كانت كل خطوة بتساوي تحرك جيش كامل. وقدر إنه يحط القذيفة في المدفع، وبعدها وجه المدفع ناحية المدمرة أوشان،
وأطلق القذيفة مع صيح التكبير: وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. أصابت القذيفة مقدمة السفينة فانحرفت ودخلت في حقل ألغام بحري، وفجأة بدأت الانفجارات في البارجة وغرقت المدمرة أوشن. فرح الجنود المسلمين الموجودين في باقي الدفاعات وهم بيشوفوا بعينهم غرق المدمرة، وبدأت أصوات المدافع العثمانية على طول مضيق الدردنيل تختلط بأصوات التكبير. واتدمر عدد من السفن. وفشل الهجوم البحري. هنا قررت جيوش التحالف إنها تغير خطتها وإنها تبدأ تهاجم عن طريق البر وتستولي على الدفاعات الساحلية، وبدأت في عملية إنزال الجيوش. مع بدء المعركة البرية كانت معنويات الجيش العثماني في السماء، وقتها لجأ المسلمين لله وبعدين أخذوا بالأسباب، وعرفت القيادة إن خسارة المعركة معناها خسارة اسطنبول وانتهاء الإسلام في تركيا. فقام القائد العثماني ونادى في جنوده يحفزهم ويخطب فيهم ويقول: هنا ليست جاليبولي فقط، هنا اسطنبول، أرضو، البوسنة، باكو، هنا مكة، المدينة، نحن صلاح الدين، اليوم نحن حمزة. اتحصن العثمانيين في أماكن عالية واستراتيجية، وانطلقوا في موجة ورا التانية وهجموا على كتيبتين بريطانيتين، وحصل صدام كبير بينهم. وتم تدمير الكتيبتين بشكل كامل. بعدها وفي نقطة جغرافية صغيرة اتقابل مئات الألوف من الجنود في معركة أسطورية استمات فيها الجنود والضباط المسلمين، وتحولت فيها الهزيمة المنتظرة للدولة العثمانية لنصر تاريخي وهزيمة مذلة لقوات الحلفاء، وسقط من المسلمين 250 ألف شهيد وأكثر من 300 ألف قتيل من الحلفاء، وامتزج دم أجدادنا المسلمين من الشام مع الجنود العثمانيين. وفي نهاية المعركة قام الضابط العثماني آمر وحدات المدفعية العثمانية ناحية الجندي سعيد وسأله: إزاي قدرت من رفع قذيفة وزنها أكتر من ربع طن؟ رفع سعيد إصبعه للسماء وقال له كلمة واحدة: الله. قذيفة سعيد ما كانتش أبدا قذيفة عادية، بل تجسيد لإرادة الله وتجسيد لمقولة ابن القيم: لو أن أحدكم هم بإزالة جبل وهو واثق بالله لأزاله. والأغرب من كل ده إن القيادة العثمانية لما طلبت منه رفع القذيفة لتصوير وتخليد الذكرى، فشل الجندي مش بس إنه يرفعها، ده فشل كمان إنه يحركها من مكانها. فصنعوا ليه قذيفة من الخشب ورفعها سعيد على ظهره لتوثيق لحظة رجل واحد بأمة كاملة. فشل الغزو نتج عنه فشل الحلفاء في توصيل الإمدادات لروسيا، وده أدى لاستنزاف أكتر وأكتر لمواردها، واللي ترتب عليه ظهور الحركات الشيوعية اللي أطاحت بالإمبراطور وأسرته واستسلام روسيا للإمبراطورية الألمانية. فتخيل الفاتحين المسلمين تعبوا قد إيه عشان يوصلوا لنا الدين ده بكل سهولة، وتخيل إحنا بنتعب قد إيه عشان نوصل لك التاريخ ده بشكل أسهل. فما تنساش تتعب معانا باللايك والشير، ولو كنت على الفيس فاعمل لنا لايك ومتابعة، أما لو كنت على اليوتيوب فدوس اشتراك وفعل الجرس، ونشوفكم في فتح جديد. سلام.